السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، إن شاء الله تكونوا بخير، إن شاء الله تكونوا بصحة جيدة. Bon، هذه السيارة جاتنا من ولاية الجزائر العاصمة، تحياتنا للناس العاصمة، منطقة ولاد فايت بالضبط، تحياتنا للناس العاصمة الكل. Bon، ندخلوا في المفيد. هذه السيارة جاتنا على مشكل une vibration في ال transmission. السيد كي يدير première او deuxième يطلق على l'embrayage، صالح vibration، يحس vibration في tableau de bord. Bon، كيما دخلنا في discussion انا والسيد، قال لي راني نبدل disque plateau وقعد le même problème. Bon، حنا بعد ما فحصنا السيارة لقينا هذا support de boîte dissocié. هذا كاين بزاف ناس ما ياخذوش بعين الاعتبار. هذا نعطيكم نصيحة خوتي، les grandes villes اللي تكون فيهم circulation بزاف، هذا support يتفابلا في ال circulation، première deuxième يتفابلا، كيما par exemple Alger، وهران، الولايات اللي يكون فيهم circulation بزاف، هذا support يتفابلا. هذا درنا له support جديد كما راكم تشوفوا في ال Renault d'origine. هذا هو المشكل اللي كان عند السيد، كان عنده support de boîte، ولا ممكن ال mécanicien استهزا ولا ما فيريفاش ولا الله اعلم، ما نرفدوش على رقبتنا. ان شاء الله تكونوا ديتو معنا افاده. وكما قلت لكم، هذا ال support الولايات اللي يكون فيهم circulation بزاف، هذا ال support يتفابلا. كي تشوف عندك une vibration في transmission، اول حاجة قبل ما تروح ال mécanicien vérifie هذا ال support. ان شاء الله تكونوا ديتو معنا في هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما راكم تشوفوا المحرك تاعنا راه نايض، ونسالوا الزبون بعد ما راه جرب السير تاعه. يا راكي حسيت الحية؟ الحمد لله، ما شاء الله خويا علي، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. الطوموبيل تاعي تبدلت، كانت عندي vibration في ال première هبلتني، و la plupart تاع الناس يشكو من المشكل هذا، ودركا الحمد لله ما شاء الله. انت disque plateau قبل ما تبدله كان عندك problème؟ كان عندي problème disque plateau. عاود بدلته le même problème؟ le même problème، باش كاع يا ربي واحد même pas شهر ولا وعاود ولا les problèmes غير هو. وكي سقسيت ال mécanicien تاعي، ال mécanicien تاعي قال لي يا ودي لازم، قال لي la pièce ماهيش تجي d'origine. دوك انا ما جاتني anormal، كيف انت يا دوكا عندك même pas شهر، شهر ونص ملي بدلت disque plateau ويعاود يديرها، ماشي normal. انت صاي تعرفت على المشكل تاعك؟ الحمد لله، المشكل دوكا راه بان، وخويا علي راه ريقلنا المشكل ما شاء الله، راني فرحان. سلمنا على الناس العاصمة. ان شاء الله يا خويا، ولاد فايت، انا ولاد فايت، ولاد فايت، dédicace ليكم وناس Alger، ونحيو خوتنا في بالعباس، الله يحفظ.